بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الحسن بن علي بن محمد البر التقي الصادق الوفي النور المضيء خازن علمك والمذكر بتوحيدك وولي أمرك وخلف أئمة الدين الهداة الراشدين والحجة على أهل الدنيا، فصل عليه يا ربي أفضل ما صليت على أحد من أصفيائك وحججك وأولاد رسلك يا إله العالمين.